calling the upcoming Hangzhou Asian Games a historic journey for Palestinian athletes. A senior Palestinian official said the Palestinian participation in the multi-sport international event is a happy moment. يعني نحن كفلسطينيين وكرياضيين سعداء في هذه المرحلة التاريخية من الوطن ومن الشتات، وإحنا هنا الرياضة بالنسبة لنا هي مش جزء من الانقسام. يعني إحنا في عندنا لجنة أولمبية واحدة لكل الفلسطينيين، وهي مظلة لكل الفلسطينيين في الضفة، في القدس، في غزة، في الشتات. وإحنا رياضيا علاقتنا رائعة جدا، وأنا زرت الصين أكثر من مرة في مهام سياسية، في مهام أمنية، وأيضا اليوم في مهام رياضية. وأنا بالتأكيد في زيارتي هاي الدولة الوحيدة في العالم اللي قدمت لفلسطين 200 ألف متر عشب صناعي، واللي احنا من خلالها رسمنا بسمة في معظم التجمعات الفلسطينية. من هون احنا يعني رايحين على الصين اللي احنا بنحبها وبنحب شعبها، وسبق انه احنا لعبنا اكثر من مباراة ودية بين منتخبنا ومنتخبهم، وهذا يعني بالنسبة لنا لحظة كثير سعيدة انه نقدم أكبر عدد في تاريخنا من اللاعبين والفنيين والإداريين من خلال منصة صينية حريصة علينا، متعاطفة مع قضيتنا، بتحبنا، وإحنا كمان بنحب شعبها. The 19th Asian Games will take place from September 23rd to October 8th in Hangzhou, China's Zhejiang province. We'll see over 12,000 athletes from 45 countries and regions across Asia take part in.